السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم في قناة مات ليبر. ونكملوا مع سيري ديكزارسيس ديال الكور لي زونسومبل بالنسبة للمستوى ديال ترونكو. ونبداو بهاد ليكزارسيس هذا. لا بروميير كيسيون مطلوب مني قال لي فاكتوريزي هاد لي زيكسبريسيون هادو. عندي بروميير اكسبريسيون ا ايكال 3x moins 2 facteur 7x plus 3 moins 6x moins 4 facteur de 4x plus 8. دابا غادي نفاكتوريزي هاد الاكسبريسيون، اما كنفاكتوريزيه بالفاكتور كومان ليدونتيتي روماركابل. الا لاحظتوا معايا هنايا، تبع معايا كيفاش نديرو هاد الطريقه نفاكتوريزيو هاد الاكسبريسيون هذا. بالنسبه لهنا نقدر نفاكتوريزي بدو. اذا لا فاكتوريزيت هنايا بدو غتبقى عندي هنا 3x موان 2 بلس 4x بلس 8. مزيان. دونك بالنسبه لهاد الاكسبريسيون هذا وهذا كتلاحظ ان كاين عنده واحد ثاني واحد الفاكتور كومان، عنده واحد العامل مشترك اللي هو 3x موان 2. دونك نقدر نفاكتوريزي بها. دونك فاكتوريزيت ب 3x موان 2 حيت معاوده عندي هنا ومعاوده عندي هنا. شحال تبقى عندي هنا؟ غتبقى عندي 7x بلس 3 وهنا غتبقى عندي موان 2 وغتبقى عندي هاد موان 2 وتبقى عندي حتى 4x بلس 8. 4x بلس 8. دونك ايكال هي 3x موان 2 هنا 7x بلس 3. هنا غادي ندير ديفلوبمون غتعطينا موان 8x هنا موان 16. دونك ايكال 3x موان 2. انا غادي غير نحسب هنايا، ماشي ما كايناش حاجه صعيبه. هنا غنقول 7x ناقص 8x ايكال موان x، وهنا غنقول هي موان 13. هنايا ما يمكنش ليا ندير واحد الفاكتور كومان حيت ما عنديش شي حاجه معوده في هاد الاكسبريسيون هذا. اذا شنو غادي نتبع؟ غادي نحاول ندير ليدونتيتي روماركابل. رديت البال هادي هي واحد ليدونتيتي روماركابل تخوازيام. تبع ما كيفاش غادي نديرو ليها. عندي 27 نقدر نقول لي على بويسونس 3 حيت 3 على بويسونس 3 هي 27 وهنايا اكس على بويسونس 3 ها هي موان هنا 8 هي 2 على بويسونس 3. صافي نكتب عاوتاني هاد الاكسبريسيون هذا اللي عندي هنايا راه 2. تبعنا انا شنو غادي نقدر ندير؟ غادي نكتب 3x 2 على بويسونس 3. هادو بجوج جمعتهم عند القوى، القواعد ديال القوى. موان 3x موان 2 9x او كاري بلس 8. دونك هادي راه واحد ليدونتيتي روماركابل اللي هي a على بويسونس 3 موان b على بويسونس 3. a هو 3x و b هو 2 اللي غتعطيني هي a موان b اللي هي 3x موان 2. راه هذا هو a وهذا هو b. فاكتور لا او كاري دونك هي a او كاري 3x 2 او كاري هي 9x او كاري بلس a فوا b دونك هي 6x ها هي 3x فوا 2 هي 6x بلس b او كاري دونك هي 2 او كاري اللي هي 4. دونك نكتب هاد الاكسبريسيون هذا موان 3x موان 2 9x او كاري بلس 8. دونك ايكال هي 3x موان 2. ما يمكنش نحسبها ولكن تبع معايا هنا. دونك فهاد الاكسبريسيون هذا عنده واحد الفاكتور كومان اللي هو 3x موان 2. 3x موان 2 معوده هنا وهنا نقدر نعمل بها. دونك شحال تبقى عندي هنا؟ غتبقى عندي 9x او كاري بلس 6x بلس 4 موان ونكتب هادي 9x او كاري بلس 8. متفقين؟ حيت ايكال 3x موان 2. دونك غادي نحسب هنا غتعطيني 9x او كاري بلس 6x بلس 4. هنا غادي نحيد هاد البارونتيز هنا هي موان 9x او كاري موان 8 ايكال 3x موان 2. انا غادي نحسب غادي نختزل بها. غتبقى عندي 6x عندي بلس 4 موان 8 هي موان 4. بغيت نخليها بحال هكا، بغيت نزيد نكمل نفاكتوريزيها. تبع معايا هنا نقدر نعمل بجوج. هنا غنعمل بجوج غتبقى عندي هنا
3 إكس موان 2. دونك بما أن الضرب تبادلي نقدر نسبق بجوج هنا. وشحال هي 3 إكس موان 2 فوا 3 إكس موان 2 اللي هي 3 إكس موان 2 تو أو كاري. لا دوزيام كيسيون مطلوب مني قال لي دوني ليكريتور سيونتيفيك دو هاد ليكسبريسيون هاد العدد خصني نكتبو على شكل ليكريتور سيونتيفيك يعني كتابة علمية. كنعرف أن الكتابة العلمية هي كتكتب على هاد الشكل هذا أ فوا 10 على بويسونس ان. الشرط هاد هذا خاصو يكون كومبري اونتر 1 و 10. دونك انا درت 6 مضروبة في 4 عطينا هي 24. وهنا غادي نخدم القواعد ديال القوى. غادي نضرب 10 أس 7 مضروبة في 10 أس 2. غنكتب هي 10. شنو غادي ندير؟ غادي ندير 7 زائد 2 اللي هي 9. هادو قواعد ديال البويسونس موان. تبع معايا هنا. دونك هنايا هادي اللي بغيت نكتبها بوحدها على شكل كتابة علمية. شنو غادي ندير؟ الفاصلة عندي هنا في الأصل كاينة هنا، خصني نديها، خصني نجيبها لهنا باش تولي عندي 1.2 راه محصور ما بين 1 و 10. دونك هي 1.2 مضروبة هاد الفاصلة ديتها اليسار. دونك ما كنديرش الناقص فاش كندير الفاصلة لليسار، ما كنديرش ناقص. كون ديتها مثلا كون كانت عندي الفاصلة هنا وديتها لليمين راه كنزيد ناقص. متفقين؟ وشحال من العدد نقصت عدد 1. دونك كندير 1 هنا مضروبة في 10 أس 8. دونك تعطينا هي 24 فوا 10 على بويسونس 9 موان انا تعطينا 1.2 فوا شحال بموا هادو 10 أس 1 مضروبة في 10 أس 8 هي 10 أس 9. تبع معايا هنا. دونك هنايا عندي 10 أس 9 عندي 10 أس 9 هنا. دونك نقدر نعمل بها. غتبقى هنايا 24 موان 1.2 فوا 10 على بويسونس 9. دونك إلا حسبت هادي غادي نلقى هي 22.8 فوا 10 على بويسونس 9. ولكن واش أنا كملت؟ غادي نشوف واش كملت ولا مازال. واش عندي هاد أ اللي هو 22.8 واش هو محصور ما بين 1 و 10؟ لا. إذا تبع معايا كيفاش باش نردها كتابة علمية. إذا الفاصلة فين خصني نجيبها لهنا باش تولي عندي 2.28. دونك هذا دابا ولا عندي هاد أ راه محصور ما بين 1 و 10 مزيان فوا 10. هنا كانت عندي الفاصلة هنا ياك ديناها لجهة اليسار. دونك ماغاديش ندير الناقص. شحال نقص من العدد؟ نقص عدد 1. دونك ندير 1 هنا مضروبة في 10 أس 9. دونك هي 2.28 فوا 10 على بويسونس ندير 1 بلس 9 اللي هي 10. دونك هادي راه إكريتور سيونتيفيك. نمرو دابا لا كيسيون نيميرو 3. وعندني إكس كيساوي هاد العدد و إكغيك كذلك. شنو مطلوب مني؟ مطلوب مني في لا كيسيون أ غادي نكالكولي إكس أو كاري ونكالكولي إكغيك أو كاري بوي إكس فوا إكغيك. دابا غادي نكالكولي إكس أو كاري. قلنا إكس أو كاري هي راسين 4 2 la racine carrée de 4 moins racine de 10 plus 2 racine de 5 هذا 2 au carré. كتساوي لي هنا هي 4 moins racine de 10 plus 2 racine de 5. متفقين؟ نفس الشيء غادي نكالكولي إكغيك أو كاري. إكغيك أو كاري هي la racine carrée de 4 plus racine de 10 plus 2 racine de 5 2 au carré. دونك هذا تا هو راه بوزيتيف. دونك غندير او كاري غادي نحيدها مع كما قلنا الراسين اللي جامع العدد كامل اللي هو هذا. ماشي غادي نحيدها مع هذا، غنحيدها مع هذا حيت هذا الراسين هو اللي جامع هاد الاعداد كاملين. دونك تولي عندي هي 4 بلس الراسين كاري دو 10 بلس 2 راسين دو 5. متفقين؟ ودابا غادي نكالكولي اكس فوا إكغيك. اكس فوا إكغيك إكس اللي هي racine de 4 moins racine de 10 plus 2 racine de 5 هذا هو x فوا y اللي هو 4 plus racine de 10 plus 2 racine de 5. تبع معايا هنا بما أن عندي البرودوي عندي الحق نكتب هاد الأعداد هادو داخل جذر واحد. دونك تولي عندي هي 4 موان راسين ديال 10 بلس 2 راسين دو 5 فاكتور 4 بلس الراسين ديال 10 بلس 2 راسين دو 5 بحال هكا.
إذا كان عندي أ فوا الغاسين كاري دو بي شحال كتساوي هادي؟ هي الغاسين دو أ فوا بي. أ فوا بي صافي، راه هي هادشي درنا، ها أ وها بي. دونك شحال غتساوي لي هادي؟ تبع معايا. إلا رديت البال لهنا غادي نروح واحد إيدونتيتي روماركابل اللي هي أ موان بي فاكتور دو أ بلس بي اللي هي أ أو كاري موان بي أو كاري اللي هي غنحسب دابا هادي 4 أو كاري اللي هي 16 موان هاد دو غتمشي لي مع هاد الراسين غتبقى عندي 10 بلس 2 الغاسين دو 5 اللي هي 16 موان 10 moins 2 racine de 5 égale 16 moins 10 il y a 6 moins 2 racine de 5. Donc on a calculé x fois y. La question B مطلوب مني بغيت نديدويغ يعني بغيت نستنتج x plus y يعني فاش كيقول لك ديدويغ يعني ضروري غادي نستعمل هاد المعطيات ديال السؤال اللي قبل. دونك تبع معايا هنا غادي نخدم واحد الطريقه هنايا اللي هي شنو كنعرف؟ كنعرف ان اكس بلس ايكغيك او كاري هذه متطابقه عام شحال كتساوي ليا؟ هي اكس او كاري بلس 2 فوا اكس فوا ايكغيك بلس ايكغيك او كاري متبعين. دونك اكس بلس ايكغيك 2 او كاري ايكال هاد اكس او كاري بلس إيكغيك أو كاري. المهم حنا غادي نلعب شويه بليكم باش ما نحرقش لكم المراحل. عندي اكس او كاري غادي ديجا حسبتها، اكس او كاري غادي ديجا حسبتها هي موان راسين ديال 10 بلس 2 راسين دو 5 بلس 2 اكس إيكغيك راه هي هادي، ها هي راه حسبتها أنا، هي 6 موان 2 راسين دو 5 بلس y au carré هي 4 بلس راسين ديال 10 بلس 2 راسين دو 5 هادي راه ديجا حسبناها إيكال هنا عندي هنا موان راسين ديال 10 بلس 2 راسين دو 5 غنختزلها مع هادي، هنا عندي بلس موان بلس هادي غتختزل ليا مع هادي. دونك شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي 4 بلس 4 اللي هي 8 بلس 2 6 موان 2 راسين دو 5. دونك انا شنو حسبت؟ انا حسبت اكس بلس يكغيك 2 او كاري. دونك الا بغيت نحيد هاد الاو كاري باش تبقى عندي غير اكس يكغيك خصني ندخل الغاسين هنا وندخل الغاسين هنا، ولكن خصني نتاكد ان هذا ايتا نومبر بوزيتيف، هذا راه بوزيتيف. دونك شنو غادي نكتب عندي؟ تولي عندي اكس بلس يكغيك ايكال الغاسين كاري دو 8 بلس 2 الغاسين دو 6 موان 2 الغاسين دو 5. دونك هي اكس بلس يكغيك. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا من هذا التصحيح ديال هذا التمرين، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.